السلام عليكم ورحمة الله، مساكم الله بالخير. حذاء شتائي جميل رجالي ب2 دولار فقط. احنا عندنا 500 زوج، لكن هسه راح افتح لكم 300 زوج، من تنباع باقي ال 200 بعدين. الزوج ب2 دولار، يعني 300 زوج ب 600 دولار. قياسات مختلط، كله بوت شتائي مثل ما تشوفون، لكن قياسات مختلط ما بين 39 الى 44. بضاعة كلش حلوة، داخل فرو، نظافة 100%، خالية من اي مشاكل. البضاعة حلوة، خامتها مثل ما تشوفون، هذه خامة قماش، هذه خامة جلد، هذه خامة مثل الشامو، يعني الخامة مختلطة والموديلات أيضا مختلطة، لكن كلها بوت شتائي مثل ما تشوفون. جميل جدا، شكله جدا جميل. باوع. الزوج ب2 دولار، تريد تاخذ 500 زوج او تاخذ 300 زوج ما عندي مشكله. شوف البضاعة شلون حلوه. باوع. هذا الجلد كل جلد صناعي، كراتينها ايضا حلوه، ما بيها يعني كراتين جيده، مو تعبانه. قياسات مختلطه، داخل فرو شتائي، الزوج ب2 دولار فقط. طبعا الكرتون مالته يجي يحتوي على 30 زوج، كل كرتون يحتوي على 30 زوج، كلها شتائي داخل فرو، بضاعة حلوة. هذا الموديل جدا جميل، شوفوا. هذا هم حلو. خامات مختلطة، لكن كله داخل فرو وكله بوت. يعني هسه اذا تجي هسه شوف الخامات، هذا عندك خامة مختلفة، هذا خامة مختلفة، هذا خامة مختلفة، صحيح؟ هاي تكملة البضاعة موجودة عندنا. طبعا 600، 500 زوج العفو، بس قلت لكم ممكن تاخذ 300، فالعرض عندي يعني 300 زوج ب 600 دولار، ب2 دولار فقط. حذاء جدا جميل. طبعا الشحن مالته ما راح يكون رخيص، لان مثل ما تشوفون حجم العلبة كبير. قطع جدا جميلة، كله شتائي، بضاعة حلوة ورخيصه جدا على 2 دولار. باوع. هاي كل الكراتين مالتها وتغليفها بهذه الطريقة هذه. شايفين الف خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله، مع السلامة.